السلام البنات، كي درتو؟ مزيان؟ الصهد ديال البخار ديال الفلفله تيعطي الكاميرا الصهد. دابا البنات، البارح درت لكم الدنجال محمر، اليوم درت لكم تكتوكه كتجي واعره. بغا يديرها يخليها هكا بنادم، اللي بغاها يخليها هكا هي تكتوكه بالمطيشه، اللي ما بغاهاش ديري عليها بيضات ومليطات، كتجي واعرة البنات. دابا شوف شنو درت معكم. درت الثومه، ها هي كتبان طريفات بويض ديال الثومه. درت الثومه ودرت الحارة ودرت الفلفله الحلوة الحمراء والخضراء درتها. دابا هانتوما البنات، درت زويته والملح وخليتها حتى تهبط. تكتوكه كتسمى هذه، حتى تهبط مزيان مع الزويته وداكشي. ها هي كتشحر، نبقى نحرك فيها حتى تهبط، كنحرك فيها باش ما تلصقليش مع المقله وما قويتش الزيت البنات فيها. هانتوما نخليها حتى تهبط الفلفله مع تويمه. فلفله، درت فلفله حارة حمراء وخضراء، ودرت الحلوة حمراء وخضراء، كتجي واعرة هكا بهاد ال couleur ديالها. خلطتها ونخليها تشحر مزيان. زوينة هاد الماكله، كتجي خفيفة في هاد الحرارة هادي، كتجي خفيفة هاد الماكلة هادي. خليها تتحرك. هادي الا بغيتوها تخليوها هكا في المقله وكطربوا بيضات وديروهم فوقها، كتجي اومليطه بالفلفله واعرة مع الثومه. كديروا لها غير تويمه ومليحه وزويته وخليوها حتى تهبط، تهبط مزيان تشحر الفلفله، راه دغيا كطيب الفلفله. عاد ارمي عليها البنات مطيش. البنات هانتوما تكتوكه اللي بقات قبيلة، انا وليت درت خليت شوية ليها باش نوريكم. هانتوما راه درت مطيشه تشحرت مزيان. هانتوما البيضة دابا غنفكسها عليها، كتجي واعرة هكا بالبيض. صافي نخليها طيب. اومليطه بالبيض بالفلفله تكتوكه كتجي واعرة البنات. هذه العشاء كتجي مخيرة خفيفة وزوينه. نتوما دابا ندير شوية فلفله حارة خليتها هكا. عرفتي هادي البنات تتصمك بالحار، صغيرة وكتصمك بالحار.